به ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لم يزل واحد ماجد قابض باسط حاكم عادل كل ما شاء فعل ظاهر باطن حافظ رافع سامع عالم ما بحكمه ميل أول آخر ليس له منتهى جل ما له شريك ولا له مثل بعد لطفك بنا يلا افعل بنا كل ما أنت له يا إلهي يا هل يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء أسألك بالذي يا إلهي نزل بحال المصطفى مع شديد القوى واسألك بالذي دك صلب الجبل